اعمل يلي عليك، كل شي بتقدر عليه. تعلم، جرب، تعاب، كمل وعيد. إيه وبعدين؟ بعدين ارتاح شوي وبعد عن الطريق. شو يعني؟ استسلم؟ أكيد لأ، بس كمان مو كل شي فوق راسك وعلى كتافك. يلي عم حاول قوله هون بيعني شو بدك هي شغلتك، شو الخطوة الجاية كمان هي شغلتك. أما من وين رح تجي الفرصة وإمتى رح توصل الفرصة وشو الباب يلي لازم ينفتح، هذا كله مو بإيدك. خليك بيلي عندك واترك الباقي يعرف يوصل لك. ركز على شو بدك وعلى الخطوة يلي قدامك. أما الطريق كامل وإمتى بتوصل مو شغلك. بالعادة الحياة ما بتكشف الطريق دفعة واحدة، بأغلب الأوقات بتكشفه خطوة خطوة، ويمكن هذا كل المطلوب. خليك بشغلك واترك الحياة تعرف تشتغل والطريق يكشف حاله. أنا هيك والباقي على الله.